خاوتنا يرحم باب اللي عنده صاحبه فاميلتو كاش واحد يعرفه جاي طالع الوهران غير يدخل على بومدفع، partagez للناس باش تسمع، parce que راهي مغلوقه هنايا، كاين حادث مرور كبير خطير والطريق راهي مغلوقه، بالك لا 4 سوايع 5 سوايع باش تنحل. غير تنفتح. غير تفتح، ها وقف. تنفتح صافي، راني نهضر معاك. جاب انا نقول 2 سوايع. خاوتنا الطريق راهي مغلوقه، تدخلوا على بومدفع. الله باش يسمعوا برك. معنا خونا الحماية المدنية راهم قايمين بالواجب. خاوتنا اللي راهو مريض en famille عنده صوالح طالع للغرب، طالع الوهران مستغانم غليزان طريق الغرب، غير يدخل على بومدفع، ادخلوا على بومدفع parce que الطريق راهي مغلوقه في الهبطه تاع خميس مليانة. خاوتنا يرحم باباكم اللي راهو طالع للوهران غير يدخل على بومدفع، غير قبل ما يوصل لخميس مليانة يدخل على بومدفع، parce que راهي كارثة، طريق مغلوقه وجاب لي ربي ما تنحلش غير على بالك 4 سوايع 5 سوايع بالك 6 سوايع بالك منا للصباح.